قبل ما نهضروا على هذا الموضوع اللي تاهمين به الشينوي، هو راه ما كاينش. لا ما تجيب لي والو من هاد 20000 درهم. انا نصبت على المغاربه. لا. ها؟ لا. نهار قلت هي نعمه النسيان يا اخي. الله اكبر. تصور معي يا اخي كل ما كانت نعمه النسيان، اللي غتوفى لي مو غيهبل، اللي غتوفى لي بواه غيهبل. الله اكبر. الله اكبر. والله الا شوف نقطة اقسم مهمة. بالله غادي تكبير. نقطعكم الدراري. مازال لي الام ديالي هي الاولى، الله يرحمها ويرحم جميع المسلمين. امين يا ربي. بكيت واحد البكيه، بكيت الحياة. من بعد عاوتاني مات الاب ديالي، بكيت الحياة، بكيت جوج بكيات في حياتي. هذه سنة الحياة. البكيه الثالثة 2024 بكيت على صحتي، بكيت على الصحة كنا ديالي. غنموتوا. والحمد لله على كنا غنموتوا، ما بقى حتى شي حاجة. كل لا لا كل حال. كنا غنموتوا ما تنساش واحد القضية، من بعد كل الناس اللي تيهضروا نور الدين الشينوي سامح في ولادهم، ما كنسمعش في ولادي حيت والدي ما دازونيش، حتى ولادي ما عندوزهمش هذيك الهضرة ديال الشينوي سامح بنته، خلي مرتي تقولها. الله يرحم الوالدين. خلي مرتي تقولها. شوف تيفي راه كتقلب على بحال هادشي. خلي مرتي تقولها. كون كانت شي حاجة كون مرتي. شوف تيفي طاروا عند مرتو. ماذا دابا انا ما نفهمش معاها، سيروا سولوها وقول لها نور الدين تحية المخلص. كيفاش كتعامل معاها. اولا نقاطعكم. نعم. قبل ما نهضروا على هذا الموضوع اللي تاهمين به الشينوي، هو راه ما كاينش، والمتهم بريء حتى تثبت ادانته. نعم. نور الدين الشينوي انا اللي كنعرف واللي شفت دابا، هاد الدري ما يسالكش الكوفة، وكل ما كانش نيه ما يقولش لكم شربت قلعه الروج ويسكي باش نتشافى، هذا ما يقولش واحد اخر. كون ما كان حقيقي وما كيكذبش، كون ضرب بوفا يقول لكم انا غلط ضربت بوفا. نصيحة للشباب المغربي سي توفالي على المخدرات بشكل انواعها المختلف، مضرة بالصحة وما غتاديك الى وين الا الهلاك. دابا احسن اغنى رجل في العالم من هو؟ بيل جيتس. ها؟ بيل جيتس. اغلى رجل. عطوك فلوس، يعني نور الدين مثلا خدا 14 مليون عاونوه الاخوان ديال اسود الاطلس وتحية لهم. حبيا. وهذا شوف راه ماشي انسان عاونك بالفلوس، راه الفلوس راه تلعب دور، ولكن اللي يعاونك معنويا راه يقدر انسان يقول لك عا كلمة ديال الخير، يقدر انسان يضحك لك غير في وجهك. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق، والابتسامة في وجه اخيك صدقه. راه ما راه خصنا نفهموا، راه احنا راه ما محتاجينش 100% للفلوس. فلوس عندها واحد الدور تتلعبوا كبير، ولكن راه كاين الناس اليوم عندي ملياردير و les millionnaires عندهم الفلوس وما عندهمش الصحة. راه نهار اللي غتعرف بحقيقة الصحة، اقسم بالله العلي العظيم ولو يكون عندك مال قارون، وهو اغنى رجل داز على وجه التاريخ من في العهد ديال سيدنا موسى لهنا، تكون عندك les milliardaires ذهب، وقارون كان عنده الذهب ما كانش عنده الدولار، الذهب قارون كان عنده الذهب. اما هنا احنا اليوم les milliardaires شنو عندهم؟ عندهم غالبيتهم عندهم الفلوس، عندهم ورقة. اما قارون كان عنده الذهب، الحجم الهائل ديال الذهب وديال المال، ولكن الصحة ما عندكش، ما عندك والو، ما عندك حتى شي حاجة. بيضة ما تاكلهاش. كاين الناس دابا في المستشفى للاسف بيضة ما قادش ياكل. علاش؟ الصحة راه غالية بزاف. الا قلنا لك عين بشحال؟ عين قلنا كان ناخذوا عينك ونعطيوك 2 المليار، ما غاديش تقبل. غنحطوك 2 المليار، 3 4 5 6، بلا ما تقول لي هذيك قبل ما نجيو لك الحقيقة ونحطوك على ارض الواقع، ما غاديش تقدر تضحي بعينك على 10 المليار. فلذلك الرسالة اللي خصنا نفهموها هو اننا حنا كمغاربه نخليو النيات الله سبحانه وتعالى هو اللي كيحاسب على حساب النيات. نور الدين مريض vrai، عنده السكر، عنده جرثومة المعدة، عنده واحد الكيس اللي هو في الكلوه هذاك قديم كما قال لنا الدكتور. حنا هادشي علاش نشرحوه؟ حنا علاش جينا عند الياس؟ علاج جينا عند الياس؟ لان قوى القيل والقال، وباش ما يقولش شي واحد حنا هاربين ما غاديش نجاوبوا الياس. حنا جينا عند الياس علاش؟ باش نشرحوا للناس اللي قلوبهم قلوب طيبة، وباش يفهموا اننا حنا لا علاقة لنا بشي حاجة اخرى. هاد السيد هذا تعاونوا معاه اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي مشكورين كاملين انهم تعاونوا معاه، عطاو هذيك البركة. نور الدين الياس قال لي حبا. نعم. نور الدين هاز طوموبيله كريدي، عندك صحاب نور الدين، عندك راه بزاف الناس غالطين في بزاف الحوايج. راه تتشوف هذوك ال youtubeurs وهذوك الناس اللي تيديروا الفيديوهات وكذا، وكتشوفهم كتقول هادو لاباس عليهم. لا، راه كاين الناس اللي غتمشي عنده ما كتلقى عنده غير القليل، ولكن مبارك ليه فيه الله عز وجل. هذا هو اللي الحمد لله على كل حال. كما هاد المملكة الشريفة راه معظم او جل الشعب ديالها راه عنده القليل، ولكن الله عز الحمد وجل لله. حيت حنا الحمد في لله. مملكة شريفه مبارك لينا بداك الرزق. قناعة. انت كتقول كيفاش موظف كيشد 3000 درهم، كيفاش عايش وكيفاش كيشري ولد قناعة. التليفون وكيفاش قناعة، كاري. قناعة والبركة. بركة في هاد المملكة الشريفة. نعم سيدي. بركة. راه البلاد الوحيدة في العالم اللي باقي خبزه دايرة درهم. راه ما نكذبوش على بعضياتنا. نعم. باغي تمرض داوى في البلاصة، باغي تقري وليداتك مزيان، باغي دير عائلة زوينة. هاجر خويا. نعم، ما نسمحوش في البلاد. لا، انا كنت لا، ما نسمحش واحد أنا في البلاد. شوف الديمقراطية هذه هي. نعم سيدي. كاين واحد نسبه كبيرة ديال الشباب حابة تروح برا وماشي عيب، وترجع لبلادها، ترجع لها الفلوس وترجع تعيش بلادها ودير دويره هنا لا كان ما بامكانكش تدير داكشي في بلادك. نعم. امكانك ديرو في اوروبا. الرسول عليه الصلاة والسلام راه هاجر. نعم. علاش؟ إن حيت الفقراء تحارب. يهاجروا من ديارهم. لا، حيت تحارب. وصفوه بالمشعوذ في المدينة ديالو. نعم. ووصفوه وشيروا عليه بالحجار وشعلوا قدامه العافية وهاجر. علاش نشر الاسلام؟ ملي راه كان غادي كذلك خارج. الانسان سافر هاجر. ملي كان غادر خارج الرسول صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة وذكرت والسلام. القصة ديال نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام ملي كان غادي مهاجر من اللي طردوا القوم ديالو من مكة، ماذا قال؟ وغادي ناخذ بها عبره. هذه كتدل على حب الاوطان، لان الوطن راه ماشي الوطن هو واحد المسؤول، هذاك المسؤول لا يمثل الوطن. الوطن يذهب الكل ويبقى الوطن. حيت الوطن اصلا قبيلة. شحال دازوا الناس فوق الارض؟ حنا نذكروا عامية السنة في المغرب، شحال مشاو؟ مشاو في حالهم. المغرب مشى؟ لا. لا. المغرب بقى. الملك ديالنا مشى؟ لا، بقى. الشعب ديالنا مشى؟ لا، بقى. صحرتنا مشات؟ لا، بقات. بوغازنا مشى؟ لا، بقى. حق فرنسا الصحراء. اولا. على ذكر الصحراء. على ذكر واحد الموضوع الصحراء، في اطار الصحراء، على ذكر واحد الموضوع اخويا نور الدين الشينوي، وهذه بشرى المغاربة كاملين. بسم الله. حيت انا عارف معظم الشباب او جل الشباب ما بقاوش كيتبعوا التلفزيون. نعم سيدي. وكلهم بعض الصفحات ديال les pages اللي كيلوحوا شي حوايج تافهين وما كيلوحوش شي حوايج مهمين. شي les pages كيلوحوا شي حوايج تافهين والمهمين ما كيلوحوهمش. ربما دابا 45 في الشعب، 45 في الناس ما عارفينش هذه القضية. هي 6 شهور هذه باش الدولة الفرنسية برئاسة السيد ساركوزي مشكور وميرسي اعترف بالصحراء مغربية. والبارح خرج جلالة الملك نصره الله لا، ماشي خطاب ساركوزي، ماشي وأكد ايمانويل ماكرون. ايمانويل ماكرون، وأكد بأن راه ايمانويل ماكرون مشكور قال بأن راه الصحراء مغربية 100%. ودابا السي ساركوزي مشهود الله يفك صلاحه. الله يطلق سراحه، الله يطلق سراحه، كل قال لي مشدود. وملكنا البارح في الخطاب اكد واحد الكلمة اللي ما انتبهوش لها بزاف د الشباب، هي قال فرنسا عندها دور مهم باش تعطي الراي ديالها وتقول الصحراء مغربية. حيت فرنسا عارفه متبعة القضية، عارفاها، كانت كتسنى غير الوقت المناسب اللي تقول فيه الصحراء مغربية. دابا الدول اللي في الكون 85% من في الدول اللي في الكون معترفين بان الصحراء مغربية، بقى غير 15% اللي ما معترفين. غزان دخل 16، وهذا معدل خطير كبير يقدر يؤدي له الى مضاعفات خطيرة تقول في غيبوبة لا قدر الله. ايضا هنا جرثومة المعدة اللي اكد عليها الدكتور، ها هي اللي هي 4.59، وخاصها تكون في le maximum، خاصها تكون 1. اذا هو ريب هذاك بكلشي. شحال وصل لل top؟ هاد 600 درهم اش كيديروا؟ لا لا، هنا شوف اعلى راتب شحال؟ 11 11 بحال يقول 12. 12 ها يا الدراري 12 مليون. قرب لهم، قرب. واش صافي هذاك le top اللي وصل le دابا top. le top 1. راه هذاك المقياس راه تعرفوه الناس ديال قياس ديال الخزان ديال البنك، هذا ديال البنك. ها هو 11 مليون. خلي تتصيفط لمروان، هي صيفط لي باش نوريها ليه ان شاء الله. هادشي اللي نقدروا نقولوا لكم الدراري. وراه باقي الملف فين ما باقي داير، راه باقي الامور غادا. خونا نور الدين هاد 12 مليون اللي جمعوا ليه الدراري بجهد الله، راه ما غادي نحيدوا ليه منا حتى حاجة. علاش؟ حيت السيد باقي مريض، باقي عنده مراحل علاجية، وما كرهناش لو بغى يعطي لخوه الدري اللي في كازا شي 2 مليون تا هو كيما لقى اللي يوقف معاه. حيت تيقول لك انا غنوقف معاك مثلا، هذا exemple، انت غتوقف معايا، ولكن انا لا بان لي شي واحد تا هو محتاج انا نوقف معاه، وانت نوصي لك خونا حتى راه بان لك شي هكا باش الامة وباش نعاودوا نعاونوا وطننا. نور الدين غتعطي. حنا ما كرهناش تحيدوا شي غتعطي. 20000 درهم. قدام الياس غتعطي. نعطيه، علاش ما نعطيش؟ منها غتعطي لهذاك الدري الصغير. خلاها 30000 درهم، مات الكلب، 30000 لا. درهم. لا، خلي له 20000 درهم. 30000 درهم. لا، خلي له 20000 درهم. 30000 درهم. لا لا، الياس الياس. لا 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 لا. لا حفظك الياس. انا شوف. كنت خدام شناق في لا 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 حفظك، شوف شوف، حن فيه حن. والله العظيم لا لا. تخدم حن فيه حن فيه حن. لا. والله تتابع مصاريف. انا نوريك الفيديو ديال الدري رجلو كبير. عن مازال يعاونوه اخوان ديالو والدكتور مهدي، ورسالة للدكتور مهدي بوغنجاياك. بوفلزه بولزه بولزه. بوفلجة. بولزه هو اللي قلت له. بولجة. بولجة. كريكو سي الدكتور. ما شاء دكتور الله، مهدي. سي دكتور بوفلجة. مهدي. الدكتور. دكتور مهدي. تحياتي لخويا الدكتور الدكتور مهدي مهدي. غادي يعاون الدكتور مهدي. بين احسن الدكاترة في المغرب. نعم. وهذه راه احصائيات غادي يعاون. مليونة. هذه رسالة للدكتور مهدي. وانا شوف، انا تنتكلف انني غنجيب لك اخي الياس دعم من عند الدكتور مهدي. انت ما تجيب لي لا دعم لا والو، حتى حنا باغيين دعم من ديالنا، راه حنا ندعم. ديالنا. هذا 20. لا ما تجيب لي والو من عند 20000 درهم. 20000. 20000 درهم. 20000 درهم. 20000 درهم. لا الراس. 20000. كما هو عاونوا الناس هو غير. صافي، حيد من هذيك البركة 20000 درهم. الياس اسمح لي عاد دقيقه. دقيقة. انا واش انا نصبت على المغاربه؟ لا. ها؟ لا. نهار قلت لي عطيني الريب عطيتك الريب. لا، بزز. الدراري المنتخب الاسود علاش تعاونوا معايا؟ حيت كيحبوك. ها كيبغيوني ولا؟